مرحبا، اليوم عندنا أفضل شراب مضاد للسعال بالنسبة للأطفال، يسمونه دراي كف اللي هو صناعة إنجليزية. بالنسبة لاستخدامه راح يكون من سنة إلى 5 سنوات، 2.5 سيسي 3 مرات باليوم بعد الأكل أو مرتين باليوم بعد الأكل. بالنسبة للأعمار من 6 سنوات إلى 12 سنة 5 سيسي 3 أوقات أو وقتين بعد الأكل. بالنسبة للأعمار فوق ال 12 سنة 10 سيسي مرتين أو 3 أوقات بعد الأكل. طبعا يعالج القحة الجافة وممتاز وفعال، صناعة إنجليزية.